يعني كانت وصفة آيس كريم من أصعب الوصفات، فتقريبًا وصفة آيس كريم ماكارون كروسون هذه حاجات ما أنساها. يعني هذه الوصفة أقل واحدة فيهم سويتها 15 20 مرة وفشلت. يعني الف كل ما أسوي وصفة تفشل وأرميها في الزبالة. فكانت تقول: غسان اسمع، لا تزعل، أنت إذا جاي تسوي كل شيء صح هذا مو مكانك الصح. جرحني أحد المسؤولين عندما قال أن هذا التخصص لا يشرف السعودية. إحنا بيتنا تقريبا يعني الوالدة ما عمرها جابت خدامة، فكنا أنا وأخواني ماخذين مهام البيت. فأنا بالنسبة لي كان أكثر شيء انبسط فيه الطبخ، يعني يوم يجي إني الوقت اليوم اللي أساعد فيه أمي في الطبخ وهذا هذا the most enjoyable day يعني. فحتى إني كنت أخذ أوقات أخواني في الطبخ على أساس إني أتعلم وأبتكر شيء جديد. كنت أروح أخذ الكتب وأقعد أجرب وصفات يعني كان في وصفات تفشل فشل ذريع، لكن النتائج بعدين طلعت زين. أنا رحت إلى كندا أدرس الهندسة الطبية، خلصت اللغة وبديت الدراسة. لكن يعني بعد أول سنة قلت يعني رحت مدارس طبخ، شفت كلاسات، فكنت أقول هذا مكاني أنا، هذا المكان المفروض أروحه. فكان عندي قرار إنه هل تترك البعثة وتتجه الطبخ. فكان الناس يقولون أنت مجنون صاحي، مو معقول يعني في أحد يترك هندسة ويروح طبخ. فكان قرار إني قلت للوالد في الأخير أنت تبغى شهادة ولدك يعلقها لك في البيت ويروح يشتغل شيء ثاني، ولا يدرس شيء هو يحبه ويتمناه؟ قال لا، روح الشيء اللي أنت تبيه وتتمناه يعني. فرحت وسجلت في مدرسة الطبخ وجبت القبول وكل شيء يعني. وحتى يعني لدرجة إني رجعت السعودية وما علمت أحد إني سجلت مدرسة طبخ، بس على أساس إنه لا يكون الرفض عالي ويأثر علي بطريقة ما يعني. فلما رجعت أكمل دراسة في كندا بديت أنزل مثلا حياتي في المدرسة، طبخاتي كل يوم. فهنا الناس صارت تشوف يعني نجاح ملموس أو حاجة ملموسة قدامها، غير لما أنت تقول كلام يعني فقط. والله الوالد والوالدة يمكن هم أكثر ناس كانوا داعمين لهذا القرار، وهم الناس اللي ما مانعوا تماما. الأخوان الأصدقاء ما كان في أي أحد مؤيد لهذه الخطوة تماما يعني. أنا كنت يعني عندي حلم إنه كل الناس اللي ما قدرت تدرس طبخ في السعودية أنا أمنيتي أعلمها، أنا أمنيتي أوصل لها هذا التدريب وهذا العلم. فعشان كذا حلمي إنه يكون عندي مدرسة أكثر من إنه يكون عندي مخبز، أو مخبز وفي مكان للتدريب والتعليم يعني. أنا أدرس اوريدي يعني في جامعة زايد في دبي وفي أكثر من مكان، ويعني نقول إن شاء الله يصير في بيكري ويصير في مكان تدريب يعني. دائما أقول لعنة الأشياء الجميلة تفقدك كل شيء بعدها. صراحة بعد باريس كان صعب إني أرجع السعودية وأحصل مكان يوفر مخبوزات، باقات، جبن. يعني الرو ماتيريال هناك عالي جدا، الحلويات على مستوى. هنا أنت ما تحصل ولا شيء يرضيك. فهذا برضو دافع لك إنك أنت الشيء اللي تعلمته هناك وشفته هناك إنك توصله اليوم في السعودية وبنكهة عربية. الصعوبة بعد الرجوع إنك أنت تبدأ بزنس، وإنك أنت تصنع نجاح يعني بدون دعم بدون شيء. إنك مثلا هل أنت تسلم نفسك لأحد ويبنيك؟ يعني أنا كنت رافض إني أشتغل عند أحد وأرفع اسمه. في الأخير أنا أحتاج إني أبني نفسي. فإنك توقف على رجولك في البداية من غير أي دعم من غير أي حاجة هو شيء صعب صراحة جدا يعني، أبدا مو سهل. يوم رجعت المجتمع كان فخور جدا يعني ما لقيت إلا يعني الناس مستبشرة وناس مبسوطة، وناس يعني كثير كانت تقول شكرا لأنك أنت سويت هذا، شكرا لأنك أنت ألهمتنا أن نروح لتخصصاتنا اللي نحبها.
المعمل هذا بديناه قبل سنتين على أساس أن نبدأ تجارب الشوكلت. بديت ب40 نكهة شوكلت، اخترت منها تقريبا 7. فهذا المعمل هو مختبر لكل المشاريع والمنتجات الجديدة، نحاول نجرب نستشير فيه الناس وندوقهم وهذه الحاجات، وإن شاء الله أنه يكون هو الخطوة الأولى يعني للمصنع الكبير. بدينا في هذا المعمل نبيع أونلاين. الحين عندنا 3 محلات في الرياض والشرقية والدمام والطائف، ومخططين إن شاء الله يعني أن نوزع أكثر. أصعب مشكلة واجهتنا هي شحن الشوكلت. الشوكلت يعني شيء مرة حساس، خصوصا مع أجواء السعودية الحارة. فالشحن المبرد صراحة يعني مرة كنا نخاف فيه في الشحن إلى جميع، لكن الحمد لله كان هذا التحدي يعني تجاوزناه، وإن شاء الله نتطلع إنه نشحن خارج السعودية كمان. طبعا إحدى اهتماماتي في الشعار هو حرف جي وإس. جي غسان، إس شجر، لكن أيضا إنه هذه الوسك أو الخفاقة، هذه الراس وهذا، فهو يرمز للبيكنج ويرمز لجي والإس. هذه أنواع الشوكلت المتوفرة عندنا. جلسنا قرابة 4 شهور نسوي تجارب، بس إيش النكهات اللي نختارها، إيش النكهات اللي توافق المجتمع، كيف ردود فعل الناس لها، جيدة سيئة، طعمها حالي. فجلسنا نعدل، سوينا فيرجن 1، بعدين جبنا ناس ودوقناهم، والحمد لله وصلنا لشيء يعني جميل. أنا صراحة يعني أحب النكهة العربية، يعني مؤمن النكهة العربية تتفوق على النكهات فعشان كذا حبيت أجرب الحبق، الزعتر، الهيل، الزعفران. يعني صراحة طعمها مع الشوكولات لذيذ. وغالبا يعني في فرنسا وكندا ما أقول إن الشيف هناك ما يعرفون، لكن إحنا أعرف بنكهتنا، فغالبا إنه تحصل يا النكهة طاغية يا إنها خفيفة، دائما نادرا إنها تكون موزونة. فحاولت إني أطلع هذا الشيء بشكل موزون ويعني يصل للعالمية إن شاء الله. طيب هذه مكتبتي البسيطة. طبعا كان عندي مكتبة أكبر. هذه كتب تقريبا من ثاني متوسط، أستاذة رابحة حافظ. أول ما بديت أتعلم الطبخ، فن الطبخ السعودي والشرقي. كتاب حفلة شاي، أستاذة رجاء مريعاني. لكن بعدين صراحة اتجهت للكتب الأجنبية أيام في كندا وفرنسا. هاي الكتب الفرنسية، هاي الكتب الأجنبية. ميزة الكتب الأجنبية أنها تتلخص أنه دائما يجربوا الوصفات اللي فيها، وفيها شرح لكل الخطوات، فيها شرح دقيق جدا لنوع الدقيق، حجم البروتين اللي فيه. هذه الميزة في الكتب الأجنبية صراحة. يعني هنا خطوة خطوة كيف تسوي التارت، كيف تقصه، كيف تحشيه. فصراحة أستمتع. فأمنيتي أني أنزل كتاب غير تقليدي. طبعا إن شاء الله أنا شغال على كتاب، لكن ما قررنا متى نصدره، لكن إن شاء الله في القريب العاجل يكون متوفر. بالنسبة لي هذا من أفضل الكتب للناس اللي بيتعلموا البيكنج. هذا الفرنش كولينري انستيتيوت. صراحة فيه كل التكنيك، في معظم الوصفات بالجرام، الأخطاء اللي ممكن تحدث، كيف تصلح الوصفات. طالع من The French Culinary Institute في نيويورك. لكن الكتاب عظيم وإخراجه عظيم، الوصفات اللي فيه كلها مجربة، وشيء مرة متعوب عليه صراحة. أنا مؤمن باتباع الشغف مهما كان اختيار تخصصك. أتذكر كان عندي واحد من الزملاء هو دكتور، لكن كان عنده شغف يعني يرسم فساتين وحاجات زي كذا لأخواته، يروح خياطين يقول لهم سووا كذا. قلت الرجال حرام، أنت ما تصلح طبيب ولا هي مهنتك تماما، وروح اتبع شغفك. صراحة الرجل راح ودرس أزياء، بس هو للحين يعني ما واجه القدرة إنه يواجه المجتمع. يعني جالس يشتغل بمبالغ خرافية، يعني يدخل له أكثر مما يدخل له الطب، لكن في الأخير بس هو خايف من مواجهة المجتمع. فأنا أقول يعني في الأخير ما حد في المجتمع حيعيش لك. إذا أنت عشت لوحدك المجتمع ما راح يجي يصرف عليك فلوس. إذا أنت ما عندك مهنة في يدك ما حد حيرحمك. لكن روح يا أخي، مدام شيء حلال وربنا مبارك لك فيه، روح اتبع شغفك ولا تتردد لحظة أبدا.